بفضل الله سبحانه وتعالى وبفضلكم هذه المبادرة الرابعة في رمضان، يعني قدرنا أننا نوفروا أربعة ديال المبادرات، ودابا حنا في النص ديال رمضان، وكل مبادرة كان فيها 200 طرد غذائي. تخيلوا معايا، تبارك الله. الله يجعلها يا ربي في ميزان الحسنات ديال كل واحد ساهم معنا، كل واحد شارك معنا ودار يديه في هذا الخير. هاد المبادرات اللي كنديروهم شحال كياخذوا ديال الجهد، شحال كتكون النتيجة ديالهم زوينة ملي كنشوفوا الناس المحتاجين فرحانين بهم، واننا قدرنا نسدوا شوية من الحاجة ديالهم ولو 1%. صحيح الطرد ما غاديش يدوز معاهم رمضان كامل، ولكن غيدخل عليهم الفرحة لدارهم، غادي يقدر يوكلهم لواحد المدة ديال 5 ايام بحال حكايه. والحمد لله، الواحد كيدير اللي عليه والكمال على الله. هاد النهار كنتفشى عليهم، قلت لهم ما قداش انني نخدم، ما قداش انني نعاون، انا غنبقى غير حداكم وصافي. ولكن دابا غادي ندخل نخدم معاهم ضروري. صافي ارتحيت شي شويه، يعني بركة من الفشوش. زيدان، ايش بتسوي؟ خذي هذا. افخ لك؟ افخ لك؟ بعرفش افخ. هيك كيف؟ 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 طب انفخ انت، انفخ انت، هيك بتتف. ايه. انت هيك بتتف. لا تفش. بعالجك. ايه؟ بعالجك. بدك تعلقني؟ حلو كثير. يما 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 يما، خايفة يما، يما خايفة يما، خايفة. مش قليل انت.